دقيقة سعدو. اخينا اخينا مليح مليح. صح سعدو، صح سعدو، صح. سعد دينا هذا دينا سعد كلهم، دير كلهم فوق لون، كلهم كلهم حطوه هنا. حط كلهم لا لا بلا اقل، بلا اقل، كلهم فوق لون، كلهم فوق لون. ماشي هكا، ماشي هكا، ماشي هكا. خلاص سعد، خلاص. شوف شوف شو المارو هذا؟ هكا مع المارو. هكا بلا اقل. اصفر مع الاصفر. محمد ادم خالتي السلام عليكم. اللي قلنا امام محل رانا نستعرب به. زيد زيد زيد. امام محل هذا خالتي، امام محل هذا يجيب نستعرب به. اخينا يبارك فيك محمد ادم، محمد ادم les hommes، محمد ادم. خالتي كانوا خالتي commentaires ماشي يطلعوا ليا. شو خالتي حتى نكوبي الله باش ما يطلعوا لي les commentaires، اسمع لي بعد commentaire ما قراش خالتي، اسمع بلي commentaire والله ما قرا، والله ما لحق لي خالتي. ماشي تقول لهم يطلعوا لي مانيش نقرا فيها. ها. لا لا ما تدركش، جيبوا لنا ساعدوه، ساعدوه جيبوا لنا. بارطاجونا برك الله هذا ال live راه ضعف بزاف يا داوي الخير ما يطلعش ال live 100 يا ماني فاهم والو. بريد اخويا، بريد اخويا جبهة النوري. بارطاجونا برك خاوتي، بارطاجونا ال live يا هو 50 100 النوري بريدة بارك الله فيك جبتها اخو. بارطاجونا برك لا خاوتنا لحقتنا سلعه في بليده، حاجة خالي حاجة خفيفة تبني جابك. جبتكم بليده شواله، جبتكم شواله سبرينغ في حاجة خفيفة برك. سبرينغ جيت البارح قالوا لي خرجتكم من اليوم. كاش حجه ان شاء الله خويا، يعني مع ال passeport ميت لي يا خو بليده هذه نعاود فيه يا ان شاء الله. لازم نرجعها معايا، لازم نرجعها معايا كنت غدا نجيبها لكم. اخينا بوغوس الله يحفظك. بليده ابراهيم خويا، ابراهيم نعرفك خلاص، ابراهيم حبيبي الله يبارك ما شاء الله. اخينا ايرماكس ما كاش ايرماكس بزاف اليوم، حاجة خفيفة برك. صح عندنا دخله عندنا. طاكيني هالي خوتي، وعندنا طاكيني هالي هنا رانا في بليده original شي اخينا بليده ما شاء الله. ربي يحفظك خويا مختار العزيز الغالي. عندنا بليغة هذه، هذيك شنو ثاني؟ والله ما على بالي. سروال pantacourt. دخلت بليغة لاكوست خوتي، السروال بليغة لاكوست هايداك pantacourt. مشيتنا ما شاء الله تاع بلاصتي كاع خوتي. ها ليك السلعة ليك خويا، ليك السلعة. صار عليك كل يوم، كل يوم، كل يوم جديد، كل يوم، كل يوم، كل يوم، كل يوم نجيبو، كل يوم سلعه، كل يوم سلعه جديدة في عند اخينا كل يوم. عاود عاود دخل السروال خوتي اللي خلصنا كاع، عاود خلا خوتي بليغة لاكوست عاود دخلت. ها باتك شواله لاكوست، شواله لاكوست باش تعرف اللي هضره قليله. ما اخينا هضره قليله، هضره قليله، ما اخينا هضره قليله، هضره قليله. ها غدوه ان شاء الله سلعه جديدة ثانية الحاج. غدوه ان شاء الله خوتي دي meilleure بليغة هذه خوتي، meilleure بليغة ناس بالعباس الله يحفظك محمد. هذه خوتي meilleure بليغة تاع فلاكوس اللي نجحت خوتي. بليغة هذه خوتي نجحت، بليغة هذه خوتي راهي ناجحة، قلنا العام اللي فات وهذا العام. البليغة هذه لاكوس خوتي خلصنا في الحوان كاع مشات لي ما شاء الله. خوتي بليغة هذه تاع بحر تاع وضوء فاش حاجة مليحة خوتي، بليغة هذه صحيحه. هذه خوتي البليغة لاكوس هذه خوتي راهي ناجحة في لاكوس. بليغة هذه خوتي ناجحة في لاكوس. البليغة هذه خوتي في لاكوس راهي vrai ناجحة، ناجحة. ال bleu تاعها شباب، انا عندي حبه bleu، عندي صفراء، عندي خضر، عندي كاع les couleurs تاعها. ال blanc تاعها خوتي حنا même نخدم يخدموا معنا تاع قبه تاع دويره، يخدموا دوك كاع حبه يخدموا بها تاع خدمة ما شاء الله تاع الوقيف. la semelle تاعها gommée ما تعيكش، وباش فاهم مليحة خوتي على الوضوء، على الوضوء ما كيتشمخ شمخ على روحك، الوضوء البحر وال solide بزاف. هاد بليغة خوتي في لاكوس بليغة vrai vrai ناجحة. بليغة هادي خوتي ديال موداش تمشي على العام. بليغة هادي خوتي ناجحة بزاف، هادي بليغة خوتي عالمية. oui خويا عاود دخل السروال خوتي، دخل pantacourt خوتي، دير لهم فيديو كاع، دير لهم فيديو. عاود دخل السروال تما، خليو هنا السروال، خليهم هنا برك، ديروا فيديو. هي ليس باك كونتاكو راه. شنو هذه la couleur كاينه. oui. 33. عاود في السروال خاتي في بريده. هاي la couleur quatrième. في الباج ربعه les couleurs. اي والله، اي والله. عاود خص spring fit خاوتي، les baskets دوك نديكم اليوم فيديو خاوتي. صح سعدو، صح. سعدو ريك. صح سعدوك، عجبني يا عبد. صح. هذا اخضر سعدو. حباب سعدو. الاخضر هذا سعدو. خاوتي تعرفوني انا كل يوم سلعه جديده، تعرفوني قمجه كل يوم سلعه جديدة كل يوم. هذه ما تخرج خاوتي السلعة عندي خاوتي، نتفاهموا حاجه. سلعه مازال ما دخلتها على الدجاج الشتاء. اللي حاب يدخل الحمد لله عندي سلعه، عندي سلعه لحقتنا. لحقت. كاين تريكو طوكيو نايك الحق le Shaq في جديد. واش حاب ندخلها دوكا؟ حاب يسخن الحال، حاب يسخن الحال. واش حاب ندخلها باش ندخل دوكا ما تبانش. ندير ندخلها في السخانه ديالك ان شاء الله خو. تقل سروال طوكيو ان شاء الله مازال ما دخلنا. tricot le Shaq في جديد. كاين مازال pantacourt جديد مازال، والله غير خاوتي مازال سروال ثلاث بار ثاني، والله غير مازال خاوتي السلعه، والله غير عندي بزياده، والله غير عندي بزيادة السلعه. باش حاب ندخلها خاوتي، حاب يسخن الحال باش ندخل. لابس فيستا خاوتي، شوف مازال غاشي بالفيستا، ماشي حاب ندخلها خاوتي، نحب ندخلها في وقتها. انا قلت لكم خاوتي نحب نخدم تجارة، نحب نفنن فيها، ما نحبش نعفنها. نحب ندخل لك تريكو 2011 في الشتاء باش نحب ندخلو في وقته باش يبان خويا. الخدمة هادي نعاودها فن ماشي عفن. الخدمة هادي ماشي تجيب سلعه وسط طريق ولا الانتاج، الخدمة هادي فن خويا. لقنا شوية baskets. المهم خاوتي live خفيف ظريف ومعنوي خاوتي، live خوتي شباب بزاف. هاولي خوتي على ثاني قمجه في الرالف خوتي، هادي في بليده قمجه في الرالف. هادي خوتي مشتنا ما شاء الله وحده، هادي مشتنا ما شاء الله قمجه في الرالف، زوج حبات 600,000. ها قمجه في الرالف زوج حبات 600 خوتي، من ال S double XL. قمجه في الرالف هادي خوتي، هادي مشتني ما شاء الله في الحوان. او دخل بوند هذوك نصفو بوند. هادي قمجه في الرالف خوتي، هادي تريكو هذا زي كيما هذا باتو تاع 1500، هذا تاع 1500 خوتي. هذا خوتي مشانا ما شاء الله، هاولي هذا تاع 1500 حتى 3 XL خوتي، S M L X حتى 3 XL خوتي، هذا تاع 1500. يا المهم خوتي درت لكم فيديو تشوفوا سلعه واش كاين خوتي. لحقنا حاجة خفيفة تبني جا البليده اللي جات البحث، هذه السلعة اللي كانت خاصة شوية spring fit، شوية سروال، شوية بلي غلاكو، شوية pantacourt. وغدوه ان شاء الله عندي سلعه جديدة. مرحبا بكم في 5 محلات اوريجين شيخينا. دوك نديكم فيديو تاع واش كاين خوتي تاع السلعة خوتي. نحبكم خوتي، نموت عليكم. الطاكيني تاع البارح بقوة هاي لي خوتي. من ال S double XL، من ال S double XL. هذيك حلباتو حبه تباعت حبه من ال S double XL خوتي، من ال S double XL. السلعة راهي في بليده خوتي. مرحبا بكم في 5 محلاتنا طيبون. السلام عليكم.